الوقيته. اكيد كنفرح انا قبل منهم. انا فاش كنشوف الخدمة ديالي بانت انا كنفرح قبل منهم، وتنبغي نكمل باش يوصلوا لداكشي اللي بغاو. لدرجة انا قلت الاحلام، قلت لها فاش غنسالي معاك راه غادي نخرجك من هنا عروسه، انا غنسالي معاك غنصايب لك وجهك ما غيبقاش يبان لك داكشي، غنجيب لك واحد السيد خدام معايا make-up artist كيدير الماكياج، كيدير المشيطات، غيدير ليها مشيطه زوينة لايقة بها، يدير لها الماكياج، لبسوها تكشيطه، نفرحوا بها، تخرج لنا عروسه من عندي. شنو هو الشرط اللي قلتي لهم قبل؟ انه يتبعوا طريق الله، وهادشي راه ما فيه رباح. وليداتكم ان شاء الله غيبغيو يشوفوا فيكم حاجة زوينة، غيبغيو يديروا بحالكم. ولدك غادي يكبر غادي يبقى هذيك الساعة غيبدا شنو تجاوب به. فلذلك خذي الطريق الصحيح، تقربي من الله، صلي صلاتك، سيري في جنب الحيط.